مستشفى الحروق. صراحة ممكن الحماية المدنية نتاع بشار تشري هليكوبتر، ما باش تبني مستشفى. بناء سهل، باش تبني مستشفى، تبني جامعة، تبني كل شيء سهل الحمد لله. وين راهم الأطباء المختصين في الحروق؟ حناكم شفتوا في بعض الأحيان نبعثوا لتركيا باش نغركم ونقول ندير لكم مستشفى تاع الحروق، هنا ما كانش ماشي المنطقة ما تستاهلش. انت من يكون في جيبك مليون دير به كل شيء، تبني دار وتشري l'auto وتشري تتخير اولوياتك. رانا هكاك، الحاجة اللي تسهل العيشة نتاع المواطن رانا معاها، الحاجة اللي ممكن نوصل لها على 5 سنين نخليها ل5 سنين ان شاء الله.